وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم فك كل عقدة سحرية مربوطة باسمك العادم. اللهم فك كل عقدة سحرية مربوطة باسمك العدم. اللهم فك كل عقدة سحرية مربوطة باسمك العدم. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر عقدت عقدة جسدي وأقديم. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر عقدت عقدة جسدي وأقديم. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر عقدت عقدة جسدي وأقديم. اللهم أبطل كل سحر معقود شعري أو بدني. اللهم أبطل كل سحر معقود شعري أو بدني. اللهم أبطل كل سحر معقود شعري أو بدني. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم فك كل عقدة سحرية وشوة بدني وروحي. اللهم فك كل عقدة سحرية رشوة بدني وروحي. اللهم فك كل عقدة سحرية رشوة بدني وروحي. اللهم إني أستعين اللهم إني أستعين اللهم إني أستعين بك لفك كل عقدة سحرية عقلي وفكري. اللهم إني أستعين بك لفك كل عقدة سحرية عقلي وفكري. اللهم إني أستعين بك لفك كل عقدة سحرية عقلي وفكري. اللهم إني أستعين بك لفك كل عقدة سحرية عقلي وفكري. اللهم فك قعود السحر وحل عقود برحمتك. اللهم فك قعود السحر وحل عقود برحمتك. اللهم فك قعود السحر وحل عقود برحمتك. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر مكتوب أو مشروب أو مغشوش. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر مكتوب أو مشروب أو مغشوش. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر مكتوب أو مشروب أو مغشوش. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر مكتوب أو مشروب أو مغشوش. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر مكتوب أو مشروب أو مغشوش.
اللهم فك كعوب السحر التي عقدت جسدي بقدرتك. اللهم فك عقود السحر التي عقدت جسدي بقدرتك. اللهم فك عقود السحر التي عقدت جسدي بقدرتك. اللهم أقل كل سحر عقدت عقدها في الرياء والهوى. اللهم أبطل كل سحر عقدت عقدها في الرياح والهوى. اللهم أبطل كل سحر عقدت عقدها في الرياء والهوى. اللهم أبطل كل سحر معقول ومشروب معقول ومردود معقول ومردود محروس ومسعود. اللهم أبطل كل سحر معقول ومشروب معقول ومردود محروس ومسعود. اللهم أبطل كل سحر معقول ومشروب معقول ومردود محروس ومسعود. اللهم أبطل كل سحر معقول ومشروب معقول ومردود محروس ومسعود. اللهم أبطل كل سحر معقول ومشروب معقول ومردود محروس ومسعود. اللهم أبطل كل سحر معقول ومشروب معقول ومردود محروس ومسعود. اللهم أبطل كل سحر معقول ومشروب معقول ومربوط محروس ومسعود. اللهم أبطل كل سحر سفليم. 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 اللهم أبطل كل سحر مدفون. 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 اللهم أبطل كل سحر في هذا الجسد. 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 اللهم أبطل كل عقدة الشيطان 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 في هذا الجسد. اللهم أبطلها. اللهم دمرها. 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 اللهم أبطل. اللهم أبطل عقدهم. اللهم أبطلها. اللهم دمرها. اللهم أنهم لا يعجزون. اللهم أبطل عقدهم. اللهم أبطلها. اللهم دمرها. اللهم أنهم لا يعجزون. اللهم أبطل عقدهم. اللهم أبطلها. اللهم دمرها. اللهم أنهم لا يعجزون. اللهم أبطل عقدهم. اللهم أبطلها. اللهم دمرها. اللهم أنهم لا يعجزونك. اللهم أبطل عقدهم. اللهم أبطلها. اللهم دمرها. اللهم أنهم لا يعجزونك. اللهم أبطل كل سحر الدنيا. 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 اللهم أبطل كل سحر دبابيس. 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 اللهم أبطل كل سحر دبابيس والبر
بسم الله ونسعنا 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 أفلا يعلم إذا قدر ما في القبور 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 اللهم اكفِ كل سر مدفون اللهم اكفِ كل سر مدفون في القبور والمقابر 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 اللهم اكفِ كل سر نجاسة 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 اللهم اقتلها اللهم دمرها اللهم بقدرتك بعزتك اللهم اقتل أسحارهم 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 اللهم حل كل عقدة تفرعت منها العقد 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 اللهم فك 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 كل عقدة تفرعت منها العقد اللهم احرق اللهم احرق اللهم احرق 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 اللهم احرق كل عقدة تفرعت منها العقد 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 اللهم اقتل كل سحر وكل حسد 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 اللهم اقتل كل عين على كريم فضلت ومنطق أسابت هذا الجسد اللهم اقتل كل عين على كريم فضلت ومنطق أسابت هذا الجسد اللهم اقتل كل عين كريم فضلت على كريم فضلت ومنطق أسابت هذا الجسد بسم الله الرحمن الرحيم وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فأصاب عيسى فيه نار فاحترقت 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 فاحترقت
فأصاب عيسى فيه نار فاحترقت فأصاب عيسى في نار فأصاب عيسى في نار فأصاب عيسى في نار بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى موسى نقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون وأوحينا إلى موسى نقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون وأوحينا إلى موسى نقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون وأوحينا إلى موسى نقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون وأوحينا إلى موسى نقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون وأوحينا إلى موسى نقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون وأوحينا إلى موسى نقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون وأوحينا إلى موسى نقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون بسم الله الرحمن الرحيم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وألقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وألقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وألقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم قل هو
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ روپیہ جادو کے مریضوں کے لیے الحمدللہ بہت ہی پاورفل یہ روپیہ ہے. اس کو آپ صبح فجر کے بعد اذکار پڑھنے کے بعد تلاوت کرنے کے بعد آپ انشاءاللہ اس کو ایک بار سنیں گے. اسی طریقے سے آپ ظہر کے بعد اس کو سننے کے بعد آپ تہجد کریں گے انشاءاللہ. اسی طریقے سے آپ اس کو رات سوتے وقت آپ سنیں انشاءاللہ. امید ہے آپ کو جو بھی مسئلہ ہوگا روحانیت سے جڑا جو بھی مسئلہ ہوگا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اور اللہ کی قدرت سے بہترات ہو جائے گا. لیکن اس کو کم سے کم آپ 21 دن یعنی 21 ڈیز آپ کو لازمی سننا ہے. دن میں 3 بار جو میں نے ترتیب بتائی ہے اسی طریقے سے آپ کو سننا. اور روپیہ سننے کا آداب یہ ہے کہ آپ اچھے طریقے سے وضو بنائیں گے اور خشوع و خضوع سے ہی اس کو سنیں گے اور یقین رب کی ذات پر رکھیں گے کہ ضرور اللہ شفا دے گا. تبھی یہ آپ اس کو سنیں گے تو پھر وہ فرق ہوگا. اور دل میں یہ بالکل یہ نہ ہو کہ آپ آزمانے کے لیے روپیہ سنیں. یہ بالکل بہتر نہیں ہے. آپ کو سچے دل سے اور یقین سے کہ قرآن شفا ہے. اللہ نے قرآن میں کہا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. یعنی ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے مومنوں کے لیے رحمت اور شفا ہے. تو آپ شفا کے لیے سے برکت کے لیے سے آپ اس کو سنیں انشاءاللہ ضرور آپ کو فرق ہوگا. اور جب آپ وضو بنا لیں گے بسم اللہ کر کے وضو بنائیں گے اور ہیڈ فون یا ایئر فون ہوگا تو آپ کان میں اس کو اچھی طریقے سے لگا کر کے ہی سنیں تاکہ باہر کی آواز بالکل نہ ہو. سکون جگہ پہ ہی سنیں گے اور شور غل سے دور رہیں گے. اور جب آپ بیٹھ کے سنیں گے اس وقت آپ کو درود شریف پڑھنا ہے ایک بار اور پھر آیت الکرسی ایک بار اور سورۃ فاتحہ ایک بار پڑھ کر کے ہی آپ انشاءاللہ
سنیں گے. امید ہے اللہ تعالیٰ آپ کے جو بھی مسائل ہیں اس کو ضرور ختم کرے گا. اور تہجد کا بھی اہتمام کریں اور تہجد میں سورہ بقرہ ہو سکے تو آپ لازمی پڑھیں. اور چلتے چلتے اس چینل کو آپ سبسکرائب لازمی کریں گے اور کمنٹ شیئر ایک دوسرے کو تاکہ یہ ویڈیو اور لوگوں کے پاس پہنچے. جو پریشان نہ رہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچے اور وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.